أعترف أنك طلعت أقوى مني بكثير. شهر كامل وأنا كل يوم أجيك، ولا مليت ولا طفشت، وبيك تصدق بس أني جاية عشان أوقف معك. اللي بين أهلنا يا شهد صعب حتى يخلينا نوقف جنب بعض. أنا يوم تركت الكافيه حقي بسبتكم تركته وأنا أبكي دم. ولو رجعت علاقتنا مثل الأول وفتحنا صفحة جديدة كل شيء ممكن ينتهي بلحظة واحدة، بس مجرد أن واحد من أهلنا يعرف أنا وأنت نمشي كل واحد في طريق، وأنا ما بيك تشعرين بهذا الشعور مرة ثانية. عشان كذا ولآخر مرة أطلب منك هالطلب، لا ترجعين هنا يا شهد. ولو أصريت أنك تجين وتقعدين سنين هنا صدقيني ما رايح أضبط أي شيء بيننا. وأنا وش أسوي؟ إذا كنت أعتبرك عائلتي. أنا عمري ما راح يكون عائلتك يا شهد. ولما أتألم أو أنوجع وأنا أروح روحي للي يشبهونك، روحي لعائلتك. ماني بقادرة، ما قدرت أنساك ولا أشيلك من تفكيري وقلبي. ماني بقادرة أبعد. بس أنا نسيتك ومن زمان. كلام وانت كبير، كلام وانت سندنا كلنا.